السلام عليكم. اليوم جبت لكم شربة بيضاء جزائرية بامتياز، بنينة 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 بزاف. تابع الفيديو الأخير، متأكدة اللي راح يعجبك. حبة بصل مرحية ولا مرابية، كمية من الحمص، قطعة من صدر الدجاج، قطعة مارغرين، زيت، ونحطو نقليوهم مليح. بعد ما تقلى مليح نزيدو لها عود قرفة، ملح، فلفل أبيض، نديرو لها الماء سخون ونغطيوها ونخليوها على نار قليلة. وقت ما طاب الدجاج تاعك نحيه، والمرق كي تشوفيه قريب يطيب ما قعدلوش بزاف، نزيدو له كمية من شربه ال vermicelle، ماهيش بزاف، نخلطوها ولما تغلي نقصوا لها ونخليوها تطيب ونغطيوها. طبعا كي طيب ال vermicelle تاعك نديرو صدر الدجاج اللي يكونوا فتتناه رقيق. من جهة اخرى نجهزو للعقده صفار بيضاء، عصير ليمون، معدنوس، نخلطوهم ونصبوه على الشربة تاعنا ونخلطو ونخليوها من 2 دقائق ل3 فقط على النار ونطفيو عليها. هاي الشربة البيضاء تاعنا واجدة. اذا كنتي ما تحبيش ذوق القرفه بزاف تقدري ما تخليهش يطول في المرق تاعك، يطيب نص طياب برك ونحيه، كيما تقدري ديري نص عود فقط. نقدموها مع المعدنوس، نزيدو لها عصره قارص اختيارية، تجي بنينه بزاف وشهيه طيبة.